Hi، أكيد كلكم تتذكروا لوسي ودوشكا. أنا هلأ صار لي 8 شهور ما شفتن، اشتقت لهم كتير. اليوم قررت سافر لعندهم، رح آخذكم معي رحلة على هولندا. صح، زر شو عيد ميلاد دوشكا بنفس اليوم اللي رح أوصل فيه على هولندا. خليكم معي، الفيديو كتير حلو. يلا. وصلت على حارتي، كثير متحمسة. يا الله، يا بيت أهلي. ليكو ليكو، هون مكان ما لوسي بتقعد دائما، هون مكانها، بتحب تقعد برا مشان تقعد تتفرج على الجيران. شجرة زيتون، الله، صار لي غايبة 8 شهور، رجعت لقيت في زيتونات والشجرة كتير طولانة. يوه، بتذكر زرعتها أنا وبابا سوا. okay، هلا بدي فوت لعند البنات من باب الجنينة، رح لف لورا لورا البيت وبدي فاجئهم لأنه البنات عم ينطروني بالجنينة، ورح أعطي الكاميرات لأخواتي مشان نشوف ردة فعل البنات. يلا. يا الله، صار لي 8 شهور، 8 شهور ما أشوف هولندا، تخيلوا، ولا لوسي ولا دوشكا ولا حتى زيتونة. انتو نسيانين زيتونة صحيح؟ ممكن دائما نطلع لوسي ودوشكا يلعبوا، اكيد بتتذكروا هاي الفيديوهات، او يلي متابعني على السناب بيعرف. okay، وصلت هلا على المكان، متحمسة كثير. سمعاني صوتها للوسي، شكلها حست فيني. متوترة كثير كثير متوترة. يا قلبي انتي، يا قلبي انتي، يا قلبي انتي، يا قلبي شو شو اتركيها للوسي، اتركيها يا روحي. شو يا ماما؟ شو روح الماما؟ شو ماما انتي؟ شو روح الماما؟ عجب عجب. شو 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 يا روحي، أنا عم أتعذب منيح، عم أتعذب منيح. تعي تعي، أول ما شافتني استقبلتني، بس بعدين هلا في لحظة إدراك. شو؟ تعالي أحكي لك قصة. والله والله العظيم ما عاد أتأخر، هي آخر مرة بتأخر هيك. إيه؟ شو شو شو؟ خلص احذروا شو جبت لكم هدايا كتير حلوة. والله جبت لك هدية كتير حلوة، أعطيك إياها؟ شو ترضي علي هلا؟ يلا قوم قوم، يلا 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 تعال. هلا بدي اقعد يا عمري، بدي اقعد معهم شوي هيك، صار لي زمان كثير ماني قاعدة معهم، وبعد شوي برجع لكم. بدنا نفتح الهدايا تبع لوسي ودوشكا سوا. هلا دور الهدايا. لوسي تعي تعي دوشكا، تعي ماما، تعي شوفي شو جبت لك. لوسي تعي شوفي شو جبت لك، تعي. ها يلا، 1 2 3. يا اللي عم يشم يلي عرفان انه انا جايبت له هدية. يا روحي، اول هدية هي من ساشا لدوشكا. وهي من نوغا لدوشكا كمان. وهي من وردة لدوشكا كمان. ايه خلص ضاجت. شو؟ طولي بالك. هاي مني للوسي الحلوة. شوفوا فيها تنتين، وحدة للوسي وحدة لدوشكا. ايه دول كمان أكلات طيبة للحلوين. تعالوا دوقكم. ريحتها طيبة كثير والله. هذا وحدة لدوشكا وحدة للوسي. شو عم تنقرش؟ هاي وحدة لدوشكا. قومي قومي لا تزعلي لا تزعلي، قومي. زعلت. شو؟ ليش زعلتي؟ يي تعي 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 قومي تعي لعندي تعي تعي ما تعي ماما. هاي لدوشكا وهي للوسي، وهي لدوشكا وهي للوسي. شوفوا شو فيها كمان هي. ايه حلوة. وانتي هي الك. يا هي الك. okay هلا بدي ريح شوي لانه يعني شوي وصلت. شوف اهلي، اقعد شوي مع لوسي ودوشكا، وبعد شوي نبلش تحضيرات عيد ميلادها لدوشكا الحلوة. ماشي؟ يلا. بس قبل ما بدي بلش تحضيرات بدي فرجيكم اجواء جنينة بيتي، بتجنن كلها هيك طاقة ايجابية وورود وقصص. تعالوا فرجيكم اياها، تعالوا. دبدوبي الباندا، ليكو الورود، ليكو ليكو ليكو. شوفوا بندورة، بابا زارع لي بندورة بكل مكان، عاد ما بحب البندورة. okay هلا صار وقت نبلش تحضيرات، بس طبعا ما رح جهز كل شيء لحالي، اخواتي حيساعدوني. رغد ونور جينا. Yeah. Nice. Thank you. نحن المعازيم فلبسنا طواقي. هي رح اتركها للمعازيم الثانيين. على هي الطاولة رح احط الهدايا، فعنا هي هدية ساشا، هي الهدية كمان اكلات طيبة من إلا وعلاء، كانت محطوطة بالشنطاية الثانية. الله يا ريت لو كانوا علاء وساشا ونوغة ووردة وإلا والحية وصبرية معنا، كان انبسطنا كثير. ونوغة. قلت نوغة؟ أكيد يعني معقول انساها لنوغة؟ هذا لدوشكا الحلوة، رح احط لها 5 شمعات لأنه صارت 5 سنين. شكلنا رح نكتفي بوحدة بس لأنه الكيك شكله كتير قاسي. لدوشكا جبت لها هي، وللوسي هي. لك حاجة غيورة هلا كمان إلك بحط لك. ترن لك ايه ايه يلا يلا. غيورة. تعي دوشكا لا تحركي okay. هلا للوسي، ها عدي هيك تبسي هي ليش. يلا تعالوا نغني لها للبنوتات. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. أنا ارتعبت. لا كمان بدك تنفخي لها الشمعة. يا الله شو غيرها لوسي. أول شي دوشكا، خدي صحتين. هلا لوسي الفجعانة. صحتين. يلا هلا وقت اخذهم على الطاولة الثانية، وكمان مشان فرجيها لدوشكا الهدايا تبعها. بحس دوشكا عبالها قطعة كيك كمان. اول شي من هي عظمة، عم طعميكم بالتساوي. شكلك انت حبيتي المعمول، انت كمان. يا بروني بناتي الحلوات. انبسطتوا اليوم؟ انبسطتي انتي؟ وانتي كمان؟ يلا نرجع على البيت. okay، رجعت على البيت وتذكرت في part كتير مهم ما فرجيتكم اياه بهذا ال vlog، تعالوا فرجيكم اياه. ترن! غرفتي، غرفتي المتواضعة. عنكم اول ما تفوتوا على الغرفة بتلاقوا دبدوبي، اكبر دبدوب عندي. هذا جاب لي اياه علاء بعيد ميلادي. اكيد عم تسالوا حالكم ليش عم فرجيكم غرفتي؟ مشان فرجيكم زيتونة. هاي زيتونة، تعي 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 يا راحي، ليكو شو كبرانة. يو تعا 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 فرجيكم. لفت على خاتمي خديها. تعي ما شاء الله ما شاء الله يا روحي يا قلبي. تعرفوا جبتها لما جبتها أنا وعلاء، والله العظيم ما عم بالغ، كانت هالطولة هيك هيك بس هيك، تخيلوا. هلأ ووو. تعالوا لكم ليش اسمها زيتونة يا حزركم؟ طبعا يلي سماها علاء أكيد، لأنه راسها شوفوا كيف بيشبه حبة الزيتون. تعي لوسي، تعي دوشكا، تعي شوفوا أختكم. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس مشان توصلكم كل الفيديوهات. بحب لكم إني بحبكم كتير، وبشوفكم الفيديو الجاي. Bye.